اهلا بخير، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ في امان الله. كلشي بخير. اش كتعاودوا؟ كلشي في امان الله. شكرا على كاع الناس اللي اتصلوا بيا وهضروا معايا وكلشي. كاينين شي ناس اللي سولوني على هادي، شنو هي هاد الصاين اللي هنايا؟ فين هو هاد الصاين؟ هاد الصاين فيه ام و جي، معروفه هي جيمي مونيس. انا كنفصل قوامج، كنديرهم السينياتير ديالي، ما باغي لا اف سان لورون لا حتى واحد، انا باغي نسيني على راسي. دونك تيفصلوا عليا اصلا، انا عندي بزاف قوامش بحال هكا. وهاد القضيه كانت هادي حتى هي اللي بغيت نهضر معاكم على هذا الموضوع لانه مهم بزاف. كتعني شحال هادي كنت درت واحد الفيديو على الموتيفاسيون. الموتيفاسيون ديما كتجي من شي واحد اللي تيكون الرول موديل تيقولوا بالانجليزيه، شي واحد اللي كيكون انت معجب به بزاف. اوكي، كتكون معجب به بزاف، ولكن كتكون انتيليجون، كتقول مع راسك اوكي هاد الساط عزيز عليا، اللبس ديالو، الهضره ديالو، الخدمه ديالو، الطريقه باش كيحتارموه الناس وكلشي. مني كتبقى معجب به بزاف، كتولي انت باغي تولي الكابي ديالو. هو كيف قلت لكم ديما راه ما يمكنش تكون كابي ديال شي واحد 100%، ولكن انت كتحاول. اوكي، عاد كيعجبك بزاف. وهادشي اللي درت انا مع داك السيد سميتو جورج حداد، واحد لبناني مسيحي كان هنايا وكان خدمني عنده. وكنت عاودت لكم الحكايه فاش يلاه جيت، ما كان عندي لا دار لا والو. جا عطاني الدار، ما عجبتو في الخدمه وداك الشيء. عطاني الدار وعطاني الطوموبيل. هادشي باش كنقول لكم مزيانه الكاريزما. الانسان ملي تيكون وجهه مقبول وزوين ومحبوب وداك الشيء، بنادم تيكافح معاك 100%. فهمتي؟ السيد هاد القضيه ما تطراش الناس بزاف. كتجي واحد عطاني اون بلوس، عطاني الطوموبيل 4 4 باقي نعقل، واحد طويوطا باقي نعقل، تروبر جو بونس سميتها. وابارتمان، عطاني ابارتمان لان كان عنده ابارتمان كومبلكس. اوكي، كان عنده واحد الباطيمات بحال هكا كيكريهم للناس. وريت انا ما كان عندي والو، كنت ساكن في لوطيل. المهم، فاش عطاني هذاك الشيء، هو اصلا علاش انا عجبته، لانه بنت لي باننا باغي نخدم، باغي نتعلم، وباغي بزاف ديال الحوايج، وشاف فيا شي حوايج. اوكي، داكشي باش كنقول لكم هذيك الكاريزما، داك الدرس ديال الكاريزما مهم. شتي الا حكيتي على داك الكاريزما مزيان وتعلمتي لها مزيان لهنا كتعلم مع الوقت. alright، حكيتي عليها وكانت عندك واحد الكاريزما زوينه وديما زوين ولابس مزيان، وتعرف تهضر وتعرف تحترم، تعرف تجاوب الناس كوم يلفو بكل احترام، بلا والو، بلا زعما بلا معيور بلا والو، واخا كاع الناس يكونوا قباح معاك، كيفاش ترد عليهم اكسيتيرا. بزاف ديال الحوايج، كيفاش تتعامل مع الناس، كيفاش الناس يحبوك اكسيتيرا. انا عارف هادشي شويه كومبليكيتد بالنسبه لشي وحدين، ولكن هو راه في الحقيقه والله يتساهل. اوكي، وكيف قلت لكم اللي كيهمو شي موضوع بيان بريسي، يكتب لي لتحت، وانا غنجاوبو. ها. اللي قلت لكم هو هذاك السيد، انا كان كيعجبني بزاف وكنت كنحتارمو هو كانت عنده قميجه ديالو ديما فيها جوج حداد. فهمت؟ فيها جي و اتش، جوج حداد، وكان ديما تيلبس قوامش بحال هكا دايما. كاين شي نهار هو ما كيلبسش كوستيم، هو كيحيد الكوستيم ديما تيبقى بالقميجه النهار كله، بالقميجه. راه ما كاينش كيلبس كرافطه بزاف. رايت، هذا ستايل ديالي انا. المهم، باش نقول لكم كيفاش كان، ولكن ديما كان كيلبس زوين. عرفتي، كنا اي بلاصه مشينا وقالوا الناس كيبقاو يشوفوا اللبس ديالو كيدير، السروال والصباط، ها كيدير زعما الساط. كنت انا ملهم بهذاك الساط. كنت كنقول او ماي جاد. هو تا هو تزعط فيا، راه هو تزعط فيا بزاف كثر. كيف قلت لكم راه هو مسيحي، كان من دوك المتدينين بزاف كيسموهم القبط في المصريين، دوك القبط تيقولوا لهم. دوك اورثودوكس دا هارد كور، هذوك فريمون كيموتوا على المسيحيه والصلاه وداك الشيء. وكان انا تالمو عجبته بزاف وبغى يخدمني وبدا كيخلصني مزيان، وكيف قلت لكم عطاني الطوموبيل، عطاني بارتمان وكل شيء. في الاخر في الاخر بغى يرجعني مسيحي. كان كيجيبني الريستورون، حنا كنا كنسدو البيزنس، كان عندنا جوج ريستورونات. كنت مقابلهم انا وياه. كنا كنجلسوا في لا تيراس نهار السبت، حنا ما خدامينش، كان كيجيبني بالعاني كيقول لي جلس. تنجلسوا في واحد لا تيراس، كيجبد لي السيجار، لي بواط ديال السيجار كان عطاني بزاف. كان عنده وزين ديال السيجار عاوتاني، بيزنس واعر ديال الفلوس كان دايره هو خو. عرفت، كان كيجبد لي السيجار ويقول لي يلا كمي. كيقول لي انا عالبو الحياه،
فهمت. وكان هذا كنهضروا واحد شويه هو يدخل ليا قال لي راه انت انا بغيتك تكون تدخل معايا تولي مسيحي وداك الشيء. فاش قال لي قلت لي انت ما صبتيش تكون يكون مسيحي انا راه سميتي سي محمد بغيت ترجعني مسيحي. قلت له العالم كله يولي مسيحي وانا لا. فهمتي. قلت له ربما انا ماشي مسلم بزاف هارد كور مسلم، ولكن راه انا كنحب الاسلام وكندير داك الشيء اللي تبارك الله. المهم بقى عليا دايما كان كيبغي يشريني بالفلوس باش يرجعني مسيحي. المهم ما صدقاتش ليه هذه القضيه، ولكن المهم هو راه كيبقى ديما كيحتارمني وعاجبو الخدمه ديالي وداك الشيء رايت. المهم من بعد انا بيان سور ما بقيتش معاه بزاف، لان انا ما كنبغيش نخدم عند شي واحد. انا في توت سويت كنبغي غير نتعلم ونشوف شنو طاري. توت سويت كنمشي لبلاصه اخرى كنتعلم هادي نتعلم هادي نتعلم هادي. هضرت لكم على الفيديو ديال الحياه ديالي اللي شافو في شي بلاصه، راه كاين ما عرفت فين بديت شحال هادي. شي شهرين هادي واقيلا ولا 3 شهور. هضرت على الحياه ديالي من الاول. قلت لكم انسان كيتحك مع الناس خصو ولا بدا تكون عنده كاريزما وعرف وتكون مقبول وتكون زوين ومحبوب وتعرف تهضر مع الناس وتعرف تحترمهم اكسيتيرا. كتكون محبوب كل شيء باغي تخدم معاه. حتى الباترون الثاني اللي خدمت معاه حبني، حتى الباترون الثالث الرابع الخامس اللي خدمت معاه كيقول او ماي جاد انت بقى معايا وانا نزيد ونرجعك ماناجر ونرجعك ما عرفت شنو. كيزيدوني الفلوس كيعطوني اكسترا كاش وكيخشيو لي الفلوس في جيبي كاع. وانا كنقول لهم اوكي اوكي، ولكن انا في دماغي عارف راسي غادي ندير بيزنس، لان انا عارف راسي انا كاينين شي وحدين اللي انا من غير جورج حداد هذا هو اللي عزيز عليا بزاف وكنعتبرو القمه ديال سمارت مان وتري انتيليجون. من غير هذا دوك الاخرين كاملين انا كنت احسن منهم. اوكي انا باش نقول لكم كنت انا كنخدم معاه واخا انا كنت خدام عنده كنت توت سويت كيبان لي بان انا بليز انتيليجون كهو وكنعرف بزاف د الحوايج ما تيعرفش هو، ولكن ما كنبينش. كنسكت كنحضر راسي كنخدم كنتعلم كل شيء. كان ابسوربي كان ابسوربي كان ابسوربي كل شيء. داكشي باش كنقول لكم انا الفيديوهات ديالي ما سوقش حتى في اللبس ديالي ولا في كنمشي للغولف ولا نجيب طوموبيل فيراري ولا نجيب ما ديهاش في هذاك الشيء. فهمت. هذاك الشيء مره كنضحكوا ونبغيو نعيشوا الحياه السعيده. اوكي. مي خصك تفوكسي على الكلام اللي تنقول رايت. ماشي مشكل ماشي مهم تكون انا دماغي ولا تيعجبك وجهي ولا ما يعجبكش ولا يعجبك حوايجي ولا ما تلبسش كاع انت بحالي لبستها سيدي كيف ما بغيتي انت رايت. ولكن هذيك النصائح اللي كنعطيكم هذيك مهمه بزاف وخصك تعرف كيفاش تشدها. فهمتيني. كيف كنقول لك دابا انايا تخدم عند واحد جوج ثلاثه تعلم ابسوربي وسكت. فهمتي. سكت ما تناقشش مع داك اللي كيعلمك ما تناقشش معاه. بقات ابسوربي وملي كنمشي للدار انا كنت كنمشي للدار وكنت كنكتب كل نهار. هما هادوك ما عارفين والو هادشي. كنت كنمشي للدار وتنكتب. انا المشروع ديالي كتبته تقريبا في عام وانا كنكتب فيه. كتب كلشي داكشي اللي غادي كتب. وكنت كنقول من هذاك الشيء ريستورون كيفاش كيجيبوا السلعه منين كيجيبوها بشحال كيشريو السلعه كيفاش كينيغوسي الثمنات كلشي كنت تعلمته رايت. كيفاش كيجيبوا كليان وهذه اهم حاجه في كلشي. فهمت. داك الساعات وليت انا داك الساعات واحد الوقت وليت انا من غير جورج حداد عاوتاني نقول لكم. هذا جورج حداد هو الوحيد حياتي كلها عمري ما نقول لكم انا راني احسن منه. عمرني واخا انا درت لي كونكورونس واحد الوقت وخديت لي كليان واعرين واحد الكليه من داكشي رفع. ولكن واخا ما كنعتبرش راسي احسن منه عمري ما نعتبر راسي احسن منه لانه واحد انسان واعر. باقي دوك الاخرين ياس اخرين فتهم ودرت وانا اللي كنت كنجيب لهم كليان وانا اللي كنت كنقريهم وانا كنت كنوريهم. واخا كنتجوز حداد كنمشي عنده كنحضر راسي اسكت عزيز هو تيعنقني وداكشي كيفرح. ولكن انا كنحضر راسي تسكت تنقول لي تا هو الاستاذ تا هو كلشي. اوكي رايت. مزيان يكون عندك شي واحد تو لادميغ شي واحد كتحترمو بزاف وكتقدرو تكوبي منه كل شيء. اوكي. ولكن ما عمرك ما تنسى واحد القضيه. انا في هذاك الوقت فاش قلت لكم انا كنت كنعرف احسن من هذوك الناس كانوا عندهم 20 عام في البيزنس وانا ما كانش عندي 20 عام كنعرف والو. ولكن كان عندي لانتيليجونس كنت كنشوف وكنقيس وكنت بيان سو قاري. انا كنت قاري الماركتينغ وكلشي. بحق انا دخلت باش نخدم عند الناس غير باش نتعلم باش ندير بيزنس ديالي. انا ماشي دخلت باش نبقى ديما خدام عند شي واحد. انا عمري ما كنت باغي نخدم خدام عند شي واحد كاع حياتي كامله رايت. مي غير ولا بدا انسان في الاول تيخدم باش يتعلم الصنعه باش يولي بيزنس مان رايت. مي ليسبري ديال اونتربرونور خص يكون عندك رايت. الا ما كانش عندك تعلم ليه اتس اوكي تقدر تعلم ليه رايت. ولكن كاين واحد ليست واحد لاتيتود وهذيك لاتيتود كتكون عندك صافي. واخا يجي شي واحد ويخدمك ويعطيك مليون في النهار كاع
غتقول اوكي يعطيني مليون في النهار صافي دير كيجيب هو 100 مليون في النهار. رايت، غنتعلم وغنمشي وغندير المحل ديالي وغنولي حتى انا نجيب 100 مليون. اوكي شتي مابقاش ديك مليون مابقاش كبيره ولات كتبان لك صغيره. رايت، لان هو اصلا البيزنس اللي كيدير كيجيب فيه 100 مليون. انا غنتعلم هذاك البيزنس ولا مالو غيفوتني باش غيفوتني، انا عندي الدماغ عندي كلشي. رايت، غنتعلم ونزيد نقرا ونزيد ندخل الدار ونبريباري وندير ونبحث من هنا ومن هنا. دابا كاين جوجل كاين كلشي باش تتعلم. اوكي، ونزيد نتعلم ونجي انا نبدا ناخذ انا هذيك 100 مليون اللي هو تياخذ كيديرها في هذا الجيب هذا، وانا كيجبد لي الجيب الصغير تيقول لي هكا جوج ريال نو. اوكي دونك انا كنولي نتعلم وكنولي ربما ما نجيش 100 مليون بحالو لانه هو عنده 20 عام ديال الاكسبيريونس، ولكن ما نجيب بزاف الفلوس. رايت، وغادي نجيب وماشي كاع قضيه الفلوس. اونتربرونور اتس نوت اباوت الفلوس، اتس نوت اباوت ماني. كتسمى انت يو كرييتين سامثين، انت كتكري شي حاجه، كتسمى الدماغ ديالك زوين خدام. رايت، ماشي ناعس. اوكي دونك هادشي علاش اونتربرونور هي احسن حاجه و سي اون اتيتود اللي خصك تتعلم ليها. اوكي المهم حنا غادي نشوفوا اليوم كيفاش هادشي ديال الاي كوميرس. نتمنى على الله الطابلو كتشوفوه مزيان، سمحوا لي ما كتشوفوش الطابلو مزيان. المهم بغينا نشوفوا اليوم حيت قالوا لي شي ناس بغاو يعرفوا من الاول كيفاش كتبدا الاي كوميرس. كيفاش كتبدا بالاي كوميرس في الاول. انا قلت لكم واحد الحاجه مهمه شحال هذه في الفيديوهات تقريبا بزاف ديال الاي كوميرس، وهو الاي كوميرس راه ماشي شي حاجه راه عندك يكذب عليك شي واحد يقول لك راه كنفيق الصباح صافي كنلقى الفلوس مليوحين طاك طاك ما كندير والو. نو، الناس اللي كياخذوا الفلوس وتيربحوا فلوس راه تيخدموا 24 ساعه على 24 ساعه، بعض المرات 3 ايام 4 ايام ما تينعس، تينعس ساعه واحده وتيعاود يفيق عاوتاني يبقى تاك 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 هو خدام افون. اورايت، سو خاصك تعرف بان فيها تمع. اورايت، فيها تمع، والناس بزاف تعلموا لي تقريبا بوحدهم. اوكي، لا بلوبار تعلم لي غير بوحدهم. اوكي، قليل اللي شي واحد علم الاخر. خاصك تعلم لي، تقدر تعلم لي ستيب باي ستيب، فهمتيني. تعلم كاينين بزاف لي كور بالعربيه كتكتب بالانجليزيه بكلشي، تعلم ليه بشوي بشوي. انا غادي نفيدك غير باش نوريك كيفاش تسير الشوب ديالك وكيفاش تلقى السلعه واستراتيجي ماركتينغ وداكشي. ولكن مع ذلك غادي نديرو كامام هاد اليوم غنهضروا شويه على التولز والمسائل كامله اللي كتخص باش تبدا الاي كوميرس. اوكي، التولز وداكشي هو اول حاجه هما التولز هما لي زوتي باش كتخدم المواد اللي كيعاونوك. المواد هما ابس، لان حنا غنديروا ستور غنديروا ستور اونلاين. اوكي، والستور هذا كيتسمى بيزنس. كي قلت لكم ديك المره اللي فاتت كتسمى انت اونتربرونور، انت بحالك بحال شي واحد عنده محلابه ولا شي واحد عنده دروغري ولا عنده مول بيسري تماما بحال. اوكي، حتى ليغالمون راه خصك تخلص الطاكس. المهم هادي غنهضروا عليها من بعد. رايت، دونك ما تحسبش راسك بانه انت راك كتخربق كتفلى في الدار. نو، انت راك بيزنس مان. رايت، تفكر مزيان. توا قلت لكم انا بزاف لو بليبار ديال الدراري لي جون كيكون باقي صغير تيبدا يدخل الفلوس كيحسب راسو بحال شي واحد عطاه ليه كادو. هو راه بالعكس راه خدم عليهم ولي تري انتيليجون اونتربرونور بيزنس مان وكاع داكشي اللي على بالك. رايت، وخاصو يتعامل بحال بيزنس مان، ما يتعاملش بحال شي دري صغير عطاه باه واحد 100 درهم باش يمشي يخرج يشري بها القهوه. لا، رايت، تعامل بحال بيزنس مان. اتس اوكي، انا سي نورمال واحد باقي صغير باغي يشري باغي يقصر باغي يخرج باغي يشري سبرديله صباط، هادي سي اوكي تقدر مره شويه، ولكن خصك تعرف راسك بان داخل انفستمنت. والستور هذاك الستور اللي كتحل في شوبيفاي ولا اونلاين اي كوميرس راه هو بيزنس، غير هو فيرتوال بيزنس في الكمبيوتر. بيزنس ماشي حي، فهمتي. ما كاينش مثلا فيزيك، ما كاينش الحيوطه والديكور وجيب الثلاجه جيب ما عرف شنو هو البيروات الفيترينات وداكشي. ما كاينش داكشي اش كيطيح لك رخيص. رايت، كيطيح لك رخيص واي واحد يقدر يديرو. اوكي، كاينين شي دي ديبونس صغيورين شي شويه في الاول. سي نورمال هذوك ولا بدا حاجه عاديه جدا بحال كيف كدير روشارج التليفون. سينو ما تكونش عندك انترنت وما في الدار كدير روشارج مثلا الكبيرو ديالك ولا شي حاجه. اوكي، سي نورمال هذوك اللي شارج شويه ماشي بزاف كيكونوا. اوكي، المهم اللي خصك تعرفه هو سيت البيزنس بحالو بحال البيزنس الاخرين كاملين.
غير هو انت في البدايه في الاول ما كديكلاري ما كدير والو، في الاول كتمشي بالشويه تبعتها اورايت، ما كاين لا ديكلاراسيون ولا حتى حاجه. اوكي، اشنو الابس اللي خاصك؟ كاينين بزاف، حنا نقولوا مثلا شوبيفاي، مثلا كداونلودي شوبيفاي فهمتيني، وكتدخل ليها فهمتي كتدخل ليها وكتساينين بلوتو، ماشي كداونلوديها، كتساينين ومن بعد كتدخل كيعطيوك لوبسيون ديال الويب سايت، تقدر تشري من عندهم ويب سايت ما غاليش بزاف فهمتي رايت، ولا الويب سايت من بعد غادي نقول لكم فين امتى غتشري اكسيتيرا. المهم كاينين بزاف ديال الابس اللي غدير في الاول، وكاين الشوبيفاي في الاول كاينين جوج سيمانات فابور اكسيتيرا. المهم من بعد كيولي شي 12 دولار ولا شي 19 دولار ولا 29 دولار جو بونس، من بعد كتبدا تخلص اكسيتيرا. هادو لي زاب كاملين، وخص يكون عندك مثلا وورد بريس، وخص يكون عندك بزاف ديال سميتو ديال الخلاص فهمتيني، باش شي اوتي ديال الخلاص مثلا بحال باي بال مثلا. كاينين بزاف ديال المسائل، كل واحد في بلاد ديالو، كل واحد ربما غيكون عنده شي مويه مختلف على الاخر. المهم غادي يكون عندك كاع هادو خصك تانستاليهم، غير اب كتانستاليها كلها في اونلاين. اوكي، وملي كتدخل شوبيفاي تيديروا لك الجايد وتيوريوك من الاول حتى الاخر كيفاش كتحل ستور في الاول. من بعد خصك تقلب على النيش، هادشي كله كيتقلب في ستيلو ورقه وتكالم مع راسك، دور في دماغك اش من نيش. اوكي، النيش كاينين بزاف لي موين باش تلقى النيش، نقول لكم دي تروك باش تلقى النيش. مثلا كاينين مثلا اب، جو بونس كاين واحد الاب في المغرب ولا دابا بحال كريغ ليست جو بونس سميتها، ما عرفت سميتها في المغرب نسيت عليها. كاين واحد الاب كيبيعوا فيها ويشريو فيها الناس اي حاجه بغاو، كاين اللي كيبيع الصبابط، كاين اللي كيبيع طوموبيل قديمه، كاين اللي كيبيع مثلا شي سيشوار ديال الشعر، كل واش كيبيع. كتدخل لهداك الاب اللي عندك في هذيك البلاد اللي فيها انت، ادخل لها وشوف كاع داكشي اللي كيتباع كامل، وطل وحاول تجبد داكشي اللي كيتباع بزاف. ولكن اون ميم طون خاصك تشوف كيف قلت لكم هذيك الفيديو السابقه، خاصك تشوف شي حاجه اللي انت كتفهم فيها، مثلا عزيز عليك نضاضه، عزيز عليك مثلا شي كرافاطات ولا شي حاجه، سير مع داك الريتم اللي انت كترتاح فيه. لا عزيز عليك سبور، سير مع السبور فهمتيني. ولكن قلب على البرودوي النيش. النيش هو لو برودوي اللي تيكون الناس كيبغيو بزاف ومازال ما كاينش، كاين عليه الطلبات بزاف وما كاينش لي زوفر بزاف، ما كاينش الناس كيبيعوا بزاف. هذا هو النيش فهمت. هذا النيش كلمه بالفرنساويه وخدوها الامريكان ولاو تيقولوها حتى هما. النيش برودوي النيش هو سي ان برودوي اللي تيكون عليه الطلب ولكن ما كاينينش لي زوفر بزاف. انت غادي تدخل في الاول وغدير لوفر وغادي يجيب الله التيسير. اوكي، كاينه هاد القضيه، كاينه امازون مثلا، تدخل لامازون تكليكي كاع لي برودوي كاملين ودير ذا بيست برودكت، ذا بيست سيلز، ذا بيست سميتو، قلب عليها شوف بالفرنساويه كيفاش غتكون مكتوبه رايت. شوف مثلا احسن برودوي تباع ولا شحال من لي برودوي اللي عندهم السوكسي بزاف في امازون شنو هما اكسيتيرا في هذاك الشهر ولا في هذاك السيمانه اللي فيها انت ولا فهمتي. قلب عليهم هذوك لي برودوي وبدا تفكر. في الاول بدا تكتب بلاتي ما تختارش، من بعد دير لي غوشيرش كثر. اوكي، المهم الا قدرتي طيح على برودوي ولا جوج ولا ثلاثه كيف قلت لكم رايت، من بعد غتسيليكسيوني لو برودوي. من بعد اشنو الا لقيتي البرودوي اللي بغيتي، مثلا بغيتي كرافاطات ولا بغيتي نضادر ولا المكانات، اشنو كدير؟ خصك سبلايرز ولا مانيفاكتشرز. سبلايرز شكون هما؟ سبلايرز هما اللي تيبيعوه، اللي عندهم ديبو فيه ديجا موجودين هذوك الكرافاطات ولا المكانات موجودين كيبيعوا بالكرو، هادو هما السبلايرز. اوكي، مانيفاكتشر هو الوزين اللي كيصيب. اوكي، ما دابكش تمشي للوزين لان الوزين غيطيح لك رخص من هذا، لان هذا اصلا موست اوف التايم تيشري من هذا. بعض المرات كتكون نفس الشركه ولكن بعض المرات هذا السبلايرز هذاك اللي كيبيع بالكرو راه تيشري من عند هذا. اوكي، ولا ما دابيك انت تمشي لعند هذا ديريكت. وهاد القضيه كاينه بزاف، خصك تمشي للشينوا ديريكت عرفت. هذيك علي بابا هو اللي كيدير هاد القضيه موست اوف التايم، ولكن كاينين شركات اخرى عرفت. وتقدر عاوتاني هنا دير كاش اون ديليفري، مثلا في المغرب ما تصدع راسك بديك الريستريكسيون ديال 15000 درهم، بلا ما تصدع راسك تبدا تبيع وتشري السلعه اللي كاينه في المغرب. كيف قلت لكم غدير اكو مع شي واحد في المغرب، غتمشي عندهم كاملين ولا بدا هادشي ولا بدا خصو يدار. داكشي باش كنقول لكم الواحد الا شتيه مرفح وعايش بخير وسايق شي طوموبيل بخير ولابس مزيان،
راه ماشي نلقى الصباح ناض الصباح نلقى واحد الباليزه عامره بالكاش بالدولار، راه ما كايناش هادي. جيتي تقلب غتلقاه مسكين تا هو كان قلاش في الحمام ولا كان بناي ولا فهمتي. عم الله شنو دمر مسكين، عرق ونشف وكافح باش وصل لهداك الشيء اللي غتوصل. انت ما غاديش دير هادشي كاع بزاف، ولكن المهم خاصك تخدم. اكثر هي دوك اللي بغا يديروا كاش اون ديليفري الا كانت مهمه عندكم غادي نقدروا نديروا عليها فيديو خاص بها، لان كاش اون ديليفري مهمه بزاف. فايت هضرت عليها شحال هادي ولكن ما سميتهاش كاش اون ديليفري، كتسميتها غير اي كوميرس اون جينيرال. قلت لك تقدر تبيع وتشري شي حاجه بلا ما تصايبها انت، اورايت، بلا ما تصايبها انت وبلا ما تشريها كاع. كاينين الناس وزينات عندهم بزاف مصايبين، مثلا ليكوش مصايبين ما عرف اشنو، رايت. الا جيتي عنده قلتي لي شوف انا عندي واحد الويب سايت، فاش مثلا الويب سايت ديالي انا كاع ما شوبافا ما والو، غير ديالي انا ويب سايت صيبته وكنبيع فيه للمغاربه وكندير اسيو وداك الشيء الماركتينغ، وكندير مثلا جوجل اد وكندير فيسبوك اد والمسائل، وراه عندي كليان ترافيك بزاف، مثلا 5000 واحد كيجيو عندي في النهار ولا غير 1000 واحد كيجيو عندي في النهار وكيدخلوا للويب سايت ديالي، وها لي برودوي اللي كنبيع. الا بغيتي هاد لي كوش ديالك حتى هما نبيعهم، وخشي دوك لي كوش حتى هما في الويب سايت ديالك، رايت. الا بغيتي تدرك السميه دركها، الا بغيتي دير شي سميه اخرى المهم ماشي مشكل، خلي سميتو كاع ما فيها مشكل، رايت. دير لي الاشهار، ولكن انت غادي تبيع وغدير معاه الديل. مثلا هذيك ديال لاكوش الا كانت كدير مثلا اكزومبل 5 دراهم، انت مثلا غتبيعها ب 15 درهم، فهمتيني، وتعطيه 10 دراهم 5 دراهم هو، وانت غدير 10 دراهم في جيبك صافي. هذا ما كاين، هذه هي كاش اون ديليفري. غيبداو الناس بيان سور دوك الناس اللي عندك غيبداو يديليفريو هذاك الشيء. كيف قلت لكم هذا شويه ماشي كومبليكيتد، هذا زوين بخير، ما ساهل. كاش اون ديليفري فيري ايزي، وفي الفلوس اكثر من اللي تقدر تصور، رايت. ودير واحد الحاجه في دماغك، دوك الناس دوك الشراف دوك المسائل اللي جالسين وعنده لوزين وعنده ما عرف شنو، ما تيبغي يدير لا اونلاين اللي يحزن. اوكي، الا مشيتي عنده نتايا قنعتيه بانه غتبيع ليه السلعه، ولا تشريها من عنده كاع، عود تشري من عنده شويه وحطها، شري شويه وحطها. في الاول شري 100 حطهم وبيع بشوي بشوي، بالتالي شري 1000 بشوي، فهمت، تبدا تشري تتولي انت كليان ديالو كاع، ويدير لك ثمن زوين وتبدا تبيع فيهم بالديسكاونت مثلا، رايت. هذا هو كاش اون ديليفري، رايت. هذه مهمه وسهله، تقدر ديرها مع اي ماشي غير ليكوش، تقدر دير مع دوك اللي كيبيعوا الحوايج، وهذو هما اللي مقصحين بزاف، لانه ما كاينش الناس كيخرجوا بحال بيفور، ما كاينش، فهمت، كلشي ولا كيشري اونلاين. الا قدرتي دير شي بوتيك اونلاين ودير فيها الديكور كوستيمات زوينين ومسائل تصاور زوينين، ودير بابها في فيسبوك اكسيتيرا اكسيتيرا، تقدر تجيب مور ترافيك الويب سايت ديالك، وانت غتقنع مول المحل بانه الا مثلا بعتي ليه الكوستيم ديالو ولا الكسوه ديال البنات ولا الصبابط ولا شي حاجه، غادي يعطيك واحد القدر، مثلا تتفق معاه شحال 20% ولا 25%، انت بدا على الاقل ب 25% في الاول، رايت. وما يقولش كلا، لانه هو ما غيخسر والو، اللهم تباع ليه، اللهم تباع اونلاين ولا غيبقى ينش الدبان وما ناكل وكينش الدبان، فهمت. اون بليس عندهم لي طاكس وعندهم بزاف ديال لي فري، انت ما عندك لا لي فري لا والو، انت جالس في القهوه مع صحابك كتبيع، كتسنى ميم با كتبيع، تسنى الناس هما يجي يدخلوا يشري راسهم، رايت. من بعد ديليفري ليهم ولا هو يديليفري الناس وتعطيه الفلوس وصلت عنده، خليه هو يدبر راسو معاهم، فهمت. ولا نتايا تكون عندك التيم ديال الديليفري جايز، فهمت، ولا ديليفري راسك في الاول كاينش مشكل، رايت. وبدا وسير فيا ديال الله، ولا جوج ثلاثه البارتنرز حتى هما يكونوا مشاركين معاك، بداو كديليفريو في الاول وغادي يكون وغادي يحل الله. المهم هاد القضيه ديال كاشر ديليفري فيها بيزنس زوين وزوين، الا بغيتوها ولا كان شي موضوع ولا شي نقطه بين بريسي، لان كاين شي ناس قالوا لي ما كنعرفش كيفاش نجيب كليان، نهضروا عليها مزيان، هذه مهمه بزاف، ديروا لي كومونتير ونهضروا عليها، رايت. كيفاش تبيلدي الويب سايت، اوكي. بعدا قبل ما نسالي، هاد السبلايرز والمانيفاكتشرز كتدخل، كاينين سوفتوير، كاينين اب جديده، كاينه بزاف، راه قلتها لكم ذاك المره، كاينين بزاف ديال الاب. انا غنخليها تحت في هذا سميتو، شوفوهم، راه كاينين اب كيجيبوا لك كاع لي برودوي اكسيتيرا، فهمت، دبر عليهم، ولكن اكثريه خاصك تمشي لعلي بابا، فهمت، رايت.
اوبرلور اللي كيدير هادشي راه تيعرف اوبرلور. اوكي، بلاتي نحيدو هادشي فيه صداع. اوبرلور فيه هادشي كيدير هادشي تقريبا. اوكي، كيفاش تبيلدي الويب سايت؟ كاينين هادو ويكس وكاين جو دادي وورد برايس. انا خدمت مع جو دادي وخدمت مع وورد برايس بزاف مزيانين. وورد برايس كاينه واحد الا دخلتي ليه دير ووردبريس دوت اورغ نقطه اورغ، ووردبريس نقطه اورغ، شتيها دير اورغ، وتقدر دير بلوغ فابور، وتقدر دير تا سايت تا ويب سايت، تقدر ديرو ما تخلصش بزاف، فهمت؟ تخلص على الهوست. اوكي، هادي تقدر طيح لك رخيصه الا مشيتي لها ووردبريس دوت اورغ. رايت، شوف فيها كاينين مسائل، كاينين بزاف ديال الويب سايتات زوينين، وما ديرش في الزواق ديال الويب سايت في الاول. في الاول ما ديرش الويب سايت ديالك خص يكون زوين وكيشعل وكيبري، الناس كيبغيو يشريو ما تيتسوقوش دغيا، فهمت؟ كيمشي كيشري كاع ما كيدير في الزواق اللي كاين في الجنان. رايت، سو ما تفوكسيش بزاف على الزواق، بدا تخسر فلوس. داكشي من بعد الا بغيتي ديرو ماشي مشكل. رايت، ولكن ما دير في دماغك راه ما غتربح به والو. ما تصدعش راسك، خليك بروفيسيونيل. زيد الابس اللي قلت لك هنا، الابس مزيان اللي كديروا اوتوماتيزاسيون، هذيك اللي غادي نشوفوا في الاخر، باش اوتوماتيزيو كلشي البروسيسوس. مني كيجي كليان تيدخل تيتفرج في السلعه، تيكليكي، من بعد كيكليكي تيتم غادي كيتشاور مع راسو يشري ولا لا، في الاخر تيمشي الباني كيدير في هذاك الباني الماكله ولا امين داكشي اللي كتبيع انت، في الاخر تيمشي يخلص، ومن بعد الخلص كتمشي كيوصل ليه ايميل فيه شكرا عاد شريتي، وواحد الايميل اخر تيقول ليه الديليفري غادي يجيك من دابا واحد السيمانه ولا شي حاجه، فهمت؟ سا ديبا حتى الا كان كاش ديليفري ولا اكسيتيرا اكسيتيرا. اوكي، هذه مهمه هضرنا فيها جو بونس في واحد الفيديو واحد اخرى. اورايت، هادي كيف قلت لكم هادو ويكس كيهضروا عليه الناس بزاف، تيشكروه في الامريكان، قال لك مزيان وكيدير داك الشيء، ولكن هذا ما تحتاجوش، لانه كيدير شي ويب سايت واعر زوين وكيشعل وفيه ما عرف شنو هو. انا دونت كير، انا انت الا كنتي باغي تدخل الفلوس ما دير به، انت باغي ويب سايت عادي جدا يدخلوا ليه الكليان يشريو يتقداو السلعه ويمشيو في حالاتهم، لان الزواق ما عنده ما غيربحك حتى هي. نقول لك دير هذا في دماغك. اورايت، كاينين البرودوي سيليكشن وكوبي رايت. اوكي، هاد كوبي رايت هادي مهمه بزاف، كان دوموندو عليه واحد السيد، نسيت على السميه ديالو، ولكن هاد كوبي رايت مهمه. البرودوي سيليكشن قلناها تقريبا كيفاش تسيليكتي البرودوي، كيف قلت لكم كيفاش تقلب على النيش، كيفاش تسيليكتي لي برودوي، غتقلب على لي برودوي اللي ملي كتلقى النيش كتلقى 3 4 لي برودوي، غتشوف لي برودوي اللي غيسلكوك انت. بيان سور ما تشوفش داكشي غالي بزاف ولا كبير بزاف، ما تاخذش شي حاجه مثلا ما اش غنقول لك مثلا دوك البيروات كبار، لان هذوك مشكله في الديليفري ويقدروا يتعطلوا ويقدر يتهرس ويقدر، فهمت؟ كاين شي حوايج خصك تفكر في هادشي كامل. خذ شي سلعه اللي تكون صغيره وسهله في الديليفري، فهمت؟ بحال هكا قلت لكم هاد السنيس 3 هادو راه تخشيو معاها في انفلوب وتصيفطو مخيره، كتجي ساهله وخفيف وما كتربحش ما كتخسرش عليه فلوس بزاف، وكتربح فيه فلوس زوينه، فهمت؟ ما تاخذش السلعه تكون كبيره بزاف ولا غاليه بزاف، بعض المرات غاليه كتكون زوينه فيها الثمن، ولكن من بعد هذا موضوع اخر نهضروا فيه من بعد. رايت، الكوبي رايت، الكوبي رايت المهمه بزاف. الكوبي رايت شي الميريكان كامله تقريبا، الميريكان كامله لا باز ديال الميريكان كيف قلت لكم باش كتعرف دوله متقدمه ولا دوله متخلفه هو السيرفيس. رايت، والكوبي رايت سي سيرفيس كتبيعو. انت كتشري شي حاجه ولا كتصنع شي حاجه وكدير الكوبي رايت ديالها. رايت، حتى واحد ما يقدر يصنع بحالها في العالم مثلا ولا في هذيك البلاد اللي كدير. رايت، وإلا بغى شي واحد يدير بحالها كيخلصك انت. اش كيطرا؟ كتكون انت جالس في الدار والناس كيخلصوا، كيصيبوها هما، كيصيبوها ويقادوها ويبيعوها ويديروها في المحلات وفي الترونسبور وكلشي هادشي كيديروا كياخذوا فلوس كيخلصوك انت وانت جالس في الدار ناعس، فهمت؟ كيدخل لك فلوس ولا بد، لانه انت هو مولاها، فهمت؟ الا درتي شي اب ولا درتي شي حاجه اي برودوي درتيه وكانت عندك الكوبي رايت، كان عندك الحقوق ديالك انت هو مولاه، كتبدا تبيع الناس الحق باش يصنعوه ويبيعوه، ولا الحق باش يبيعوه. رايت، كاينين سيرفيس مثلا حق باش يبيعوه سولمون. رايت، كيبيعوه
وكتدخل تاخذ انت فلوس كتسمى الرويالتيز، فهمتي؟ كتاخذهم وانت ما داير والو، ما هاز ما حط. رانيت هذا موضوع مهم بزاف، خصنا مازال نهضروا فيه. سي فيري كومبليكيتد، فيه بزاف ديال القوانين وداكشي، ويت كوست ماني، كاين فيه بزاف ديال الفلوس. في الاول باش دير الكوبي رايت في الاول تخصك بزاف ديال الفلوس، راني انت تخسر الزباب ديال الفلوس. غنهضروا فيه من بعد، اي بروميس يو، غنديروا ليه واحد الفيديو بوحدو. اوكي. كارد ابوندمنت هذا مهم. خاصك كيفاش مثلا الكليان من تيجي وتيمشي تيبقى يشوف، تيدخل الويب سايت ديالك، تيعجبو شي سلعه، تيديرها في داك الباني، داك الكارت ديالو هو داك الباني اللي كيشري منه، زعما شراها. واحد شويه تيقلب تيقول لك لا ما باغيش نشري صافي، على شي حاجه في هذاك الوقت. وهذه مهمه بزاف في الاستراتيجي ديال الماركتينغ. اشنو كيطرا للكليان، علاش حبس في هذيك البلاصه. خصنا نديروا ليه شي حاجه باش نحفزوه، باش نشجعوه. اوكي. بحال مثلا غير يديرها في لاكارت، غير يديرها في الكارطه، يدير هذيك السلعه ديالو في الباني. مثلا نخرجوا ليه حنايا دابا يو وين مثلا تيكيته ديال السينما فابور انت ووليداتك مثلا، باش يتشجعوا. ماي جاد بخير على خير، يمشي يشري دغيا، يمشي دغيا يخلص ويشري، وانت هذيك التيكيته فابور طيح لك بشي 10 دراهم ولا شي حاجه، ماشي مشكل. اوكي، باش تشجعوا باش يزيد. عرفت؟ كاينين حوايج اخرين عاوتاني غنهضروا في التاكتيك، كيفاش تجي لهادوك الناس اللي هربوا، ودوك الناس اللي جاو كيف قلت لكم كيتساراو وكيخرجوا، كيفاش دوز ليهم. هضرنا عليهم في واحد الفيديو، ولكن مازال غنوضحها في فيديوهات اخرين. الماركتينغ هضرنا فيه بزاف، قلنا الديجيتال ماركتينغ هو اهم حاجه. الماركتينغ فيه بزاف ديال الحوايج، فيه كدير مثلا جوجل، كدير الاشارات ديالك في جوجل ادز وسميتو فيسبوك ادز وانستغرام حتى هو. كدير اشهار ديال البرودوي، كدير استراتيجي كيف قلت لكم، كتارجتي هاد السيد اللي بغيت يشوف. انا بغيت هاد البلاصه، بغيت هاد الكارتي في مثلا هو الوحيد اللي يشوف. اوكي، بغيت هاد الناس، النوع ديال الناس، فهمتي؟ حيت السوشيال ميديا باش مزيانه كتعطيك هادشي كامل، كتقول لك السيد العمر ديالو، واش بنت ولا ولد، واش كيبغي هاد القضيه السبور ولا لا، واش كيبغي مثلا يعوم ولا لا، واش كلشي هادشي كتقول لك. دونك انت كتبوينتي التارجت ديالك، ولكن انت خصك تكون عارفه. دابا هنا اللي ما كيربحوش فلوس تيكونوا هما اصلا ما عارفين، كيهز برودوي وتيحطو في فيسبوك وتيدير على الله ديك اللعبه ديال اوكي يا ربي شي واحد يشري، يا ربي شي واحد يشري، يا ربي شي واحد يشري. لا، سا ماش با هكا ما ندخلش فلوس. خاصك انت تارجتي. هذا هو السبب من الاسباب اللي كيخليو شي وحدين تيدخلوا لهادشي ديال الاي كوميرس وتيخرج تيقول لك لا ما فينا فلوس، لا ولا فيها الصداع. فهمت؟ هذا سبب من الاسباب ماشي كله. اوكي. المهم حنا ما نديكوراجيو حتى واحد، وكيمشيو وكيبداو يسمعوا الفيديو ديال شي واحد، كيبدا يخلصوا في شي واحد، في الاخر ما تيربحوا حتى حاجه. خصكم تحضروا مع هاد القضيه. alright. بي بي سي هذه بيبر كليك قلناها، درنا على فيديو، و اس اي او حتى هي درنا على فيديو. هادو مهمين بزاف. الا قدرتي هاد البلوغ هذا اللي غديروه هنا غير فابور فري فابور. اوكي، هنا دير بلوغ من دابا اللي كتسمع ليا الفيديو دابا، حل البلوغ هكاك فابور، ودير فيه وبدا دير فيه البلوغ، بدا دير فيه بدك تهضر على شي مواضيع كما كان. هضر بالدارجه كيف قلت لك، ولا اللغه العربيه ولا ما كاينش قوانين، ماشي مشكل. انت على حسب التارجت اللي باغي، الناس اللي غتبغي. فهمت؟ هضر شي موضوع كما كان الصياده مثلا، كنت كتبيع لي برودوي ديال الصيد ديال البحر، تهضر على مواضيع ديال الصياده، شو هاد البحر فين جا، هاد البلاصه فيها الحوت زوين، تبدا تهضر على الحوت. فهمت؟ اوكي، تبدا تهضر في البلوغ ديالك، تهضر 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 تهضر. وهنا خاصك دير شي تقريبا شي 30 بلوغ. الا درتي 30 بلوغ وخصك عاوتاني دير 30 اخرى. المهم قلنا 30 الاولى هادشي فابور باي ذا واي، زيرو، ما كتخلص حتى حاجه، لا جوجل اد ولا فيسبوك اد ولا حاجه. اللي ما عندوش فلوس هادي اضعف الايمان، ما تطيح عليك بالتريع. اوريت؟ البلوغ فابور تحلو، دير فيه التصويره ودير فيه كلشي. البلوغ دير بحال الويب سايت تماما، وبدا تكتب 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 تكتب. اوكي، ولكن خصك تحل ستور باش الناس من بعد ملي تبقى تهضر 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 على هذيك المواضيع، غيبداو يجيو الناس يجيو يجيو يجيو.
من بعد غادا دير لهم لو ليان ديالك باش يمشيو يشريو. اوكي. ولا اشنو غيطرا ملي غتبدا تكتب بزاف هاد البلوغات هادو، اشنو غيديروا؟ هادو هما اللي غيطلع الاس او ديالك، ريسيرش. الناس يبداو يقلبوا على شي حاجه ديال لابيش ولا السنارات ولا شي حاجه، غادي يطيحوا في هادشي اللي كتبتي انت. وهادشي اللي كتبتي انت غتكون فيه شي لينك، وغيكليكيو عليه وغيمشيو ديريكت للستور ديالك، وغيشريو المحل، وغيشريو هذيك السلعه اللي انت بغيتي تبيع. وهاد التاكتيك هادي طريقه زوينه واحسن من بيبر كليك. بيبر كليك غاليه لانه فوق ما كليكا الناس كتخصك تخلص، واخا ما يشريوش، فوق ما كليكا غادي خصك تخلص. دونك هذه شويه صعيبه كيديروها الشركات اللي بخير وعلى خير، اللي عنده فلوس. انت في الاول يلاه بديتي، الا درتي لها سي او تقدر ديرها لراسك. اوكي، تقدر انت الاس او ديرها لراسك، دير ريسيرش انجن تحركو. هذاك جوجل باباه تخمجوا بالهضره ديالك، كيهضروا الناس غير على ديك تهضر غير على ديك المواضيع ديالك، وديما كتب كلمات كلي اللي فيهم البرودوي ديالك. فيهم السناره مثلا، ديال السناره اللي عندها جوج سنات مثلا، كتبها ديما، بقى ديما تكتبها في لي فراس، تكتبها. من يجي شي واحد يقول بغيت نشري سناره اللي عندها جوج سنات، غيخرج ليه تسويت البلوك ديالك، وغيلقاه وغيكليكي وغيمشي يشريها منك. اوكي، فهمت؟ اوكي. السوشيال ميديا هذه معروفه، قلنا فيسبوك وداكشي. فهمتي كاع السوشيال ميديا تقريبا كامله، حتى تيك توك وداك التخربيق، هادو مزيانين، ولكن كتخلص. تقدر ما تخلص، تقدر دير غير بيج حتى هي بحال البلوك. بيج تحلها وتبدا تهضر، ولكن خصك بزاف باش تكون هذيك الاودينس. خصك تكون الاودينس، من بعد كتبدا تخلي لهم اللينك تحت داك البلوك ديالك. اللي شاف، اللي قرا، اللي عجبو داك الشيء، مثلا كيهضر على الصيد، بقى يشوف واحد شويه كليك على هذيك اللعيبه ويمشي للويب سايت ديالك ويشوف هذوك السنارات ولا داك الشيء اللي كيبغيه هو، واو زوين هذا غنشريها. alright. ولا على الاقل عارف فين كتباع، المره الجايه بغاها ولا شي صاحبو بغاها يقول لي هذيك البلاصه راه كتباع. اوكي. وهذا البلوك ديالك ما تهضرش فيه على البيع والشراء وتقول لهم هذه فابور، هذه بجوج ريال، هذه نو. هضر على المعنى اون جينيرال. حتى الاخر غنهضروا على الفان، من بعد غنهضروا على داك اللعيبه، داك الدواز. الماركتينغ فانل المهم. اوكي. برايسين والديستريبيوشن هذه كتجي من بعد، ملي كتكون معروف وكيكون الويب سايت ديالك ولا الاب ديالك بدات تولي معروفه ولا فيها الترافيك بزاف، انت خصك الديستريبيوشن والبرايسين. خصك تبدا تخدم لي بري، تبدا تنقص باي وان جيت وان فري، وكتبدا تبروموتي مثلا الناس. داك السيد اللي جا اليوم بغيتي غدا عاود يجي، باش كتلوح عليه ديك الكوبون. الكوبون معروفه، الكوبون بالفرنساويه حتى هي واخدونا الامريكان. كوبون تقدر تقول لي مثلا 5 دراهم، 5 دولار اوف مثلا، كديري ديسكاونت. شرا غير يورك على يشري، يتم غادي قول لي 5 دولار اوف الشريه الجايه اللي غتشري، ماشي هادي اللي شري دابا. المره الجايه 5 ولا 10 دولار ولا حتى المهم حتى ولا 10 دراهم، ولا على حسب العمله اللي عندك انت. اوكي، هادي مهم. اوتوماتيزيشن هادي قلتها لكم، هادي كدير السيستم كامل ديال شوبيفاي من الاول حتى الاخر، ولا اي كوميرس كيما كان الستور ديالك ولا الويب سايت ديالك كيما كان. كاينين بزاف ديال الاب اللي كيوتوماتيزيو كلشي. راه تقدر تقريبا ما دير والو تقريبا، ولكن ولا بدا خصك تقال تشوف. فهمتي؟ السلعه كليان تعطلات ليه السلعه، شي ايميل جا من عند كليان، شي حاجه بحال هكا. كاين كلشي. كاين الايميل شيب، هذاك ديك اللي كاين ميل شيب، هذيك راه وانا عندي في الشركه ديالي. كيتكلف لك بالايميلات، كيصيفط الناس تيصيفط لهم ايميلات الا بغيتي بروموشن، الا كان شي برودوي جديد ولا شي حاجه يصيفطوا ليهم اكسيتيرا. ويقدر مثلا يصيفط لهم كيف قلتي فاش يلاه كيشريو، السلعه تيصيفط لهم تيقول لهم هاك شكرا حيت شريتو مثلا. واحد شويه هي السلعه جايه ديليفري، غادي يوصل لكم غدا ان شاء الله مع العشرة ولا ما بين العشرة و 12 مثلا. رايت. هادشي كله كيدار اوتوماتيك، كيكون بروغرام مصايب. وعاوتاني اوتوماتيزاسيون ديال السبلايرز، بروغرام مديور سبيسيال اللي كيمشي اوبرلو، كيمشي وكيجيب لك السلعه، كيعزلها السلعه وكيشوف السلعه اللي انت بغيتي، ديك السلعه اللي انت اوريدي عارف النيش ديالك انت، كيمشي كيشوفها واش كاين ولا ما كايناش، وشحال كاينه. مثلا كاين غير مثلا هاد الستيلوات فيهم غير 1000 ذاتس باش الا فات 1000 تحبس، الناس ما بقاوش يشريو. اوكي مثلا. رايت.
بزاف ديال الحوايج بحال هكا. اوتوماتيزاسيون مهمه لان كتعاونك باش ترتاح، لان سينو واخا كاع يكون عندك التيم، هذوك التيم كوميم غادي خصهم يوزيو اوتوماتيزاسيون، ولكن التيم مهم. التيم كيف قلنا ما يمكنش دير الاي كوميرس وتربح فيه فلوس، كنهضروا على الناس اللي كيربحوا فلوس وما تكونش عندك التيم، امبوسيبل، اوبليجي تكون عندك التيم. اي واحد اي واحد سمحوا لي طامي اي واحد بدا اي كوميرس ستور ولا بدا كتكون عنده التيم، ما يتسبتكش منه التيم. اما بحالك حتى هما ولا شي واحد قل منك شويه ولكن كيعرف يكتب ولا تيعرف هذا ولا تيعرف الانجليزيه ولا تيعرف الانفورماتيك وانت ما كتعرفش اي حاجه، المهم ولا بدا خصها تكون عندك التيم، جوج ثلاثه على الاقل الا بديتي اوبليجي تكون، وغتقسموا الربح في الاول وغتطلعوا بخير وعلى خير. اوكي، ما يمكنش في الاول تكون بوحدك، ما يمكنش. الا بغيتي تتعلم في الاول بوحدك تعلم، ولا دو بريفيرونس تبدا تيم كاع انت جوج ثلاثه الدراري صحابك، نتوما ثلاثه تيم ديال ثلاثه زوينه في البدايه، اتفقوا وبداو تقراو كل شيء نفس الشيء، تقدروا تقراو كلكم بثلاثه في دقه واحده وبداو كلكم في دقه واحده، هذه احسن حاجه. اوكي، وديروا باك، ديروا اوراق وديروا مسائل، مثلا ثلث الواحد مثلا اكسيتيرا، في الربح في الخساره في كل شيء مثلا. اوكي، يلا مع السلامه، استاذ